نقول لك مبروك على جايزة باحساس وكمان على وحشاني. احساس؟ هلا بنشوف البوم عرفوا قبلي. okay انبسطت هلا عرفت. ميرسي كثير، thank you. هيدي ثالث جايزة باخذها السنة من بلدي، اول جايزة من World Music Award بموناكو، ثاني جايزة من مصر بال Middle East Music Award، واليوم بلبنان. بشكر كثير لجنة الميوركس والصحافة اللبنانية على دعمهم. كثير سعيد وكثير مبسوط وسعيد. انتبه، جايزة يعني هي كجايزة اكيد ميوركس دور مهرجان مهم كثير، بس برجع بعد لك انه لبنان عم يكرمني، اهم نقطة عندي انه لبنان عم يكرمني. الله يقطع نصيبك، هو يقطع عليك نصيبك، لك يقطع عليك نصيبك. في عالم حير وبننتظر ونخاف يطول الانتظار، يطول الانتظار. على افضل دور للعبة الموت. ميرسي. تانيك هيدي الجائزة، هيدي مش أول مرة، كمان تاني مرة. هيدا خامس مرة. ايه تاني مرة على الطويلة صحيح، هي خامس مرة طبعا مرشحة لكون أفضل ممثلة لبنانية عن لعبة الموت بدور نايا. مبسوطة كثير، بتشكر لجنة الحكم وبتشكر من قلبي الجمهور الكريم، كثير كريم، خمس جوائز. انت بتستاهلي. Thank you. شو عندنا تحضيرات جديدة غير هلا البرنامج عم ينعرض بلا شو؟ البرنامج بلا حدود يلي بعده؟ طبعا هلا season 2 عم ينعرض ابتداء من الليلة كل نهار جمعه على الان TV، وعندي فيلم عم بحضره يلي هو سوء تفاهم عم صوره مع سيره حب يلي هو 90 حلقة بمصر. ببلد عيد مزروع الداير نار وبواريد، وسألوني شو صاير ببلد العيد مزروع الداير نار وبواريد، قلت لهم بلدنا عم يخلى جديد، ولبنان الكرامة والشعب. عليك، احلى مرحب فيك على سيداتي نت. مرحبا بك. لك مبروك على الجائزة، شو بتعني لك هيدي الجائزة وهي مش أول مرة تتكرمي؟ والله أول شيء أبغى أشكر جمهوري، fans، كل اللي صوتوا لي، اللجنة، الإخوان الحلو، فادي على التكريم، على هذا التكريم اللي في لبنان يعني لي كثير. الجائزة هذه ودي أهديها لكل مطربات فنانات لبنان والإعلام اللبناني. بكره حيبلش Arab Idol، واحلام كل سنة بتحضر لنا ازياء جديدة وعندنا كل شيء جديد، شو محضرة هيدي السنة او كيف الاجواء؟ نحن الحين راح احنا الحين محضرين Arab Idol، عندنا الحين ال casting بكره، ال live راح يكون بعد شهر. وانا بعدك كيف اكون وليه احس ليه اعيش تدري القلب الحنون انت بالنسبة لي. مبروك عن دور نجمة الغناء اللبنانية. بس شو عرفك؟ بعرف. أنا بعد ما بعرف. كلا خبرينا قد ايه هذا الشيء يعني لك تكريم من ميركس؟ أكيد جائزة الميركس دور جائزة يعني عالمية ومعترف فيها، وجائزة كثير كبيرة ومش من السهل إنك تحصل عليها. إلي الشرف إنه أحصل على هيك جائزة. أكيد بدي أشكر الأخوين حلو ولجنة ميركس، وخاصة الجمهور يلي صوت لي وآمن. أهل المحبة الكاذبة وملونة عند الحقيقة سافروا بليلة عتم، هيدي الصداقة والوفا وهيدي الدنيا، هيدي الدنيا دنيا بشوك وبالورود مزينة. ليش ما بتوفر احساسك وتبقى وتتنازل؟ بنات العالم مش لاقي احب عياسك. ليش ما بتوفر احساسك وبتتقل وبتتنازل؟ بنات العالم مش لاقي احب عياسك. ورايح راسك صار. وحبر الخياني سطر الكلمات، والحب دمعة حاملي غطاء. غابت الشمس ببحر من عدمان، ولبست قلوب الناس ثوب الليل. وحبر الخياني سطر الكلمات، والحب دمعة حاملي غطاء. خلف الغيوم الحاد.